كالعادة ملا شاف ترافقكم ومحضرت لكم برشا مفاجآت، منهم أنا بيا زردي معاكم et les grands chefs. تابعونا كل يوم على خاطر باش ندلوكم بأبن les recettes واحسن الدبارات، وبين المالح والحلو les grands chefs نتاع ملا شيف باش يبدعوا. اليوم باش نبدعوا يا بيا، باش نبدعوا ان شاء الله. من ليه ما تنساوش كل يوم.